الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي قد أعطانا شهر رمضان لنطهر من المعاصي كلها ولنطهر أعمالنا من المعاصي ولنطهر أرواحنا من المعاصي الباطنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. فيا معشر الإخوان، أنتم تعلمون قد هذا اليوم عيد. قال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه الصلاة والسلام: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا، أو كما قال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه الصلاة. الله أكبر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى سيدنا محمد وبارك على وصل المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه الصلاة والسلام: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه، وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه، وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنه، وسيدة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما، وحمزة وعباس وكل الصحابة كلهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. اللهم اغفر للمسلمين وأعز الإسلام والمسلمين من حيث كانوا، خصوصا في فلسطين يا رب العالمين، وخصوصا في البلاد كله يظلمون الكفار على المسلمين. اللهم ادفع البلاء والرجصاء من المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر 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 الله أكبر